السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في مطبخي مطبخ أم سيرين جبت لكم حلوة من حلويات العيد، وهي حلوة المهراس. نبداو بالمقادير. عندي 250 غرام la margarine، toujours نستعمل Sol خاطش هي موالفتها وناجحة بزاف. عندي حبة بيض، ملعقة كبيرة sucre glace، عندي ملعقة صغيرة la vanille، وفرينة حسب الحاجة. نبداو بسم الله. هيا أختي المشاهدة، نزيد نفقس لها حبة بيض هكذا، ملعقة صغيرة la vanille هكذا أختي المشاهدة، نخرج الصورة على جهة. نزيد ملعقة كبيرة sucre glace هكذا هكذا أختي المشاهدة. نحركو كلشي مع بعض حتى نتحصلوا على خليط هكذا، نخلطو كلشي مع بعض هكذا أختي المشاهدة. راني نعطيكم هذا العيد على les pâtes او حلويات اقتصادية تختلف في التزيين، كل واحد على حساب le goût تاعو. نزيد لها الفرينة ونقعد نلم فيها حتى تحصل على عجينه طرية هكذا اختي المشاهدة. خلطوا كلشي مع بعض. دوك نجوز نستعمل يديا باش نلم العجينة نتاعي ونشوف القوام تاعها هكذا هكذا اختي المشاهدة. ها هي تحصلنا على هذه العجينة، ها القوام تاعها اختي المشاهدة، toujours طرية هكذا. دوك نجوز نجيب les moules تاوعي تاع المهراز اللي نستعملهم في المهراز. ها هما les moules تاعي نستعملهم في هذه الحلوة. كاين les moules تاع النحاس اختي المشاهدة، كاين تاع الالومنيوم، واللي تقدر تستعمل هذو les gobelets تاع القهوة كحلة صغار هكذا تستعملهم. انا نستعمل هذو les gobelets، ها هما اختي المشاهدة هادو. دوك نحكم ندير des boules تاع 25 غرام حتى 30 غرام هكذا اختي المشاهدة. نضعها داخل ال gobelet تاعنا اختي المشاهدة هكذا، نقعدوا بسطي عليها هكذا ونمشيها toujours كيما حلوة النسلي، هي تحتوي على نفس عجينه النسلي. ها هي تقعدي تدوري فيها هكذا ب le pouce تاعك، طلعيها كامل فوق العجينة هكذا اختي المشاهدة هكذا. مازال ما طلعتش معانا هكذا، نكملوا هكذا اختي المشاهدة. هكذا خدميها مليح. هنا طلعناها كامل فوقها، نحو حواف تاعها هادو هكذا هكذا اختي المشاهدة. تحصلنا على هذه، نزيدو واحدة اخرى une boule تاع 30 غرام 25 حتى 30 غرام. ها هي نحطها داخل القالب تاعك بهذا الشكل، بسطي عليها ب le pouce تاعك هكذا لتحت، وتقعدي غير ب le pouce تدوري le gobelet تاعك و même temps تدوري في العجين معاك وهي تطلع لك الفوقه هكذا. ها هو طلعنا الحواف تاعنا، ها هو اختي المشاهدة. نجوزو نحوهم ساهلين هكذا. هكذا انا ندوز نكمل كامل les gobelets تاوعي هكذا ونطيبهم، نشعل عليهم الكوشة كي يطيبوا من تحت نشوفوهم احمروا من فوقه، نشعلهم شوية من فوقه باش يبيضوا لي، ونلتقوا في عملية التزيين. الحلوة طابت معنا اختي المشاهدة، ها هي كيفاش اللون تاعها ولا ديموليتها من داخل les gobelets هادوك تاع ال café noir. دوك ندوزو لعملية التزيين. نبداو بسم الله. نروحو نحطو، نشد الحبة تاعي كيما هكا، نقلبها في la confiture، نغطسها الحواف تاعها هكذا، قطريها مليح. ها هي اختي المشاهدة، تجوزيها في هذا السكر، سكر ملون لون وردي، انت تحز اللون اللي تحبيه استعمليه، مكاش مشكل. سكر ملون ينباع داخل القرع، ينباع 15,000. ها هي تحصلنا على هادو. دوك نجوز نعمروه ب Nestlé. نزيدو لها ال Nestlé اختي المشاهدة، هكذا نعمرها ب Nestlé من الداخل. ما تكثرليش بزاف Nestlé parce que حلوة بزاف. ونزيد لها نوتيلا، هذه هي نوتيلا، استعملت انا نوتيلا ذوق البندق. اللي ما عندهاش هذه نوتيلا ما توفرش معاها ولا جاتها غالية، تقدر تستعمل ماكسون في بلاصتها، تعوضها بماكسون. ها هي اختي المشاهدة، نزيد ندير الشوكولا هكذا. هكذا pour la décoration. عندنا هادو القصيبات، هادو القصيبات اختي المشاهدة نديروها هكذا، ندخلها. علاش سميناها حلوة المهراس، شكل مهراس. عندي les boules en chocolat نستعملهم. عندي هذا les bouquets تاع les fleurs هكا، استعملت اللون doré. المقصيه اختي المشاهدة هكذا، نحي وحده هكذا، نشقوها هنايا هكذا. les boules en chocolat هكذا. هكذا نقدر نستعمل حتى 5 حبيبات هكذا اختي المشاهدة. ها هي حلوة المهرس تاعي. نجوز نكمل الكاطو تاعي لنهار اليوم ونتلاقاو في طبق التقديم. ها هي حلوة المهراس حاضره معنا بعد ما زيناها وفينيناها. نتمنى هذه الوصفة تعجبك لنهار اليوم، واذا عجبتك وصفاتي ديري لي j'aime. والسلام عليكم وصحة سحوركم، باي. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Let's have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick.